السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وما ناقصكم حتى خير يا ربي. فيديو د الموديل الاسباني، اسمحوا لي، فيديو د الموديل الاسباني الجزء الاخير البنات، الثالث والاخير. دابا كملات الدورة، راه فيه دوره ماراطونيه. البنات اللي كيخدموا الكروشي راه فيه، طلبوا الثمن اختي، عندكم تشمتوا. شي حاجة قاست ليك القب من هنايا تتمسحيه ب les lingettes، راه ما كتخليش هاد الطبيع. ماشي ما شتيها هي شي حاجة شيما ولا الكريب حساس، هادشي بحال الكريب نيت. دابا غادي توريكم الطريقة فاش كنجيبوا الدورة كاملة على القب وكندوروا للجهة فاش بدينا كيفاش كتفيني. دابا قولي لنا شنو درتي تمايا. السلام عليكم البنات، كما كتشوفوا دابا موديل الاسباني بدا من هنا ودارها القب هو هذا، هو مازال غتمشي لمتكيه هنا باش تشد الثوب باش تغطي هاد الغرازي هذا دابا اللي باينين، هاد العيون اللي باينين. هادشي تن البنات كاملين الكروشي راه كيعرفوه. تجي المتكيه حتى لهنا تغطي كاع ويقلب القب يولي بحال هكا كما كتشوفوا. دابا بقى ليا واحد شوية باش نوصل هنا، نوصل الموديل الاسباني تشوفوا الطريقة باش نوصل، باش غادي تفيني وتسدي، فاش تفيني وتسدي. فاش غيوصل هنا خدمت واحد الوريضه صغيرة، اي المعلمة كتعرفها، هي هذه هي اللي غتحط هنا، غتحط بين الاهرام وتحط. المهم البنات اللي ما عرفوش الورده كتبوها ليا في التعاليق وتخدمها لكم، راه ساهله، ساهل حالها. الفيديو ديالها غير 10 دقائق ونصوروه لكم، ما كاملاش 10 دقائق، 4 دقائق. لا خصني انا ندير 10 دقائق. شكرا للبنات اللي خلاو لي التعاليق بزاف، الله يحفظكم. شكرا للبنات اللي عندهم قنوات، الله يحفظكم. شكرا لواحد الاخت خلات لي تعليق قالت لي كنطلب لكم موديل داير col bateau. دابا حبيبتي ان شاء الله يجي شي طلب عليه تنوعدك غادي نصوروه معاك، ولا الا فصلنا شي توب ديالنا حنا غادي نصوروه معاك ان شاء الله. غير صبري معنا الله يعطيك الخير. ماشي هملت انا التعليق ديالك ولا بالعكس، انا التعليق ديال المتابعين ديالي على راسي من الفوق، تنبغي ندير الخاطر لكل شيء، واللي طلب شي حاجة حيت عندنا قناة تعليمية، واللي طلب شي حاجة خصنا نوفيوها هنا، حنا هنا باش نلبيو الطلبات ديال الناس. مرحبا بالجميع. زيدي دابا انت هضره شنو كديري تما. كملي بعدا انا باش نهضر مع الناس اللي خلاو لي تعاليق. الورده وصلت دابا، وصلت النص دابا. هاد الدورة هادي غادي تقلب باش تسد تولي بحال البديه بحال هكا باش توصل هنا النيت. ها هي الثلاث هكا كتشوفوا البنات راه ساهل صافي. دابا انا غادي نحبس ولا غادي نخلي الفيديو طويل؟ عادي خلي الفيديو طويل راه ما بقى فيه والو. صافي سيري باش يشوفوا البنات الطريقة باش طلعت. صافي باش يستافدوا. الاخت امينه صاحبه قناة، شكرا لك اختي، قالت لي بقيت تصوري باش كتكوني كتصوري اختك. المهم نتمنى تكون هذه هي الطريقة اختي اللي قلتي لي، راه انا جالسة معها نيشان في نفس البلاصة وكنصور، ماشي جالسة en face ليها باش كنصور يديها تتبان الخدمة بصح مزيان. شكرا اختي على المعلومة، الله يصلح لك وليداتك، وشكرا بزاف على الفيديوهات اللي كتحطي في القناة ديالك، رائعين، الله يسر لك الامور يا رب. ان شاء الله تكبر قناتك وتولي من القنوات الكبيرة ان شاء الله، الله يسخر لكل واحد يا ربي. زعموا البنات تخدموا الكروشي راه ساهل، واخا ما كنعرف ليش انا كنشجع الناس يتعلموا ليه، ولكن صراحة ما درتش فيه راسي، ماشي صعيب هو، غير انا ما درتش راسي فيه شوية في الاول. في اللي بدا تيقول صعيب راه ماشي صعيب، لا هو الحاجة شوفي اي صنعه ملي كتبدايها في الاول ضروري تيكون عندها صعوبات، ولكن بالارادة والعزيمة راه كتغلبي عليها. لا الا بغيتي الحاجة كتعلميها، ما بغيتيهاش ما غاديش تعلميها. لا كتبغيها شي مرات كتبغيها وكتصعب عليك. الله يوفق الجميع، الله يسهل ما صعب يا ربي، كل واحد الله يعطيه ما كيتمنى يا ربي، كل واحد الله ييسر ليه الامور. هذا ما تنطلبوا الله، والله يرحمنا بشي شتا يا ربي، تحيد علينا هذا الجو هذا ديال هاد مرة الحرارة مرة البرد، الجو مازال ما كاتش، الله يرحمنا بالشتا يا رب. كما كتشوفوا دخلوا البنات الفيديو ديالي ديال الجلابه رخيصة يا اختي، ارخص جلابه. فين وصلتي؟ احنا غاديين دابا كيتسد الهرم كما كتشوفوا البنات، راه بحال اللي وريتكم في الاول. دائما هذا الوسط هذا جوج غراز قرصة حشو. راه البنات كيكتبوا لي في التعاليق غرزه حشو. شي بنات واقيلا اول مرة كيسمعوا هذا المصطلح. دخلوا القنوات ديال تعليم الكروشي اللي كيعلموا بال patron، كتحط لك الرشمه بال patron بال plan ديالها، ماشي راه اختي ما كتخدمش بال patron، غير تشوف الموديل تبارك الله كتعرف ليه صافي، غير خصها تشوفو كتعرف تخدمو. وكاينين البنات اللي كيخدموا بال patron بال plan، تيكون داكشي مرسوم بحال شي رشمه، بحال الحساب، بحال point de croix. حتى انا خدمت داك الورده effilée خدمتها بداك ال patron ديالها. راه هادوك البنات اللي كيخدموا هما اللي تيقولوا هاد المصطلحات ديال غرزه حشو وغرزه منزلقه. ديك الاخت اللي عندها قناة سميتها مريم تيركواز اكادير، عندها قناة ديال الكروشي تبارك الله كبيرة، وتبارك الله كتحط من يديها الذهب، عرفتي عندها شي موديلات يا سلام. راه هي حتى هي كتهضر بهاد المصطلحات ديال غرزه حشو وغرزه منزلقه، سلسلة، عمود، هادو هما المصطلحات ديال الكروشي. كما تنقولوا حنا في الطرز les brides، الفاش فاش، الغرزه الفرنسية، ال passé، يعني حتى الكروشي عنده مصطلحات ديالو. دابا شحال من اخت كتقتلوني بالضحك كتكتب لي تبارك الله عليكم شكرا، وتكتب لي في الاخر غرزه حشو جاتهم ما عرفت واش، عرفتي قتلوني بالضحك. دخلوا لمريم اكادير شوفوا الطريقة باش كتهضر. ولا حيت بنادم الا ما عرفتش تشرحي ليش علاش حنا قلنا هكاك، داكشي ماشي حنا غير جينا وقلناه، ولكن هذوك هما المصطلحات ديال الخدمة. كيما الخياطة كيقولوا التعصاب، تيقولوا العقد ديال الجاكار، تيقولوا الطرسان والعقاد، نص ديري، الضفيره، كيما الكروشي فيه المصطلحات ديالو. هذيك غرزه حشو وغرزه منزلقه. يا ربي. بارطاجيو البنات القناة الله يحفظكم، اللي عندها شي groupe في الواتساب تبارطاجي لنا القناة، بارطاجيو لجيرانكم لمعارفكم، قناة ديال المحتوى هادف بعيد على التفاهة بعيد على المعاطيه. قنوات الصنعة صراحة ضاع عليهم حقهم، فاش كنشوف البنات كيخدموا شي بياسات ما شاء الله عليهم وكتلقى المشاهدة ميته، والله داك الشيء تيضر. تشوف قنوات الطبخ تبارك الله كيحطوا من يديهم الذهب، كتخسر. باقي حنا راه ما كنخسروش الفلوس، كنشدوا البياسه من عند الناس وكنخدموها ونصوروا مع الناس. اما البنات اللي كيطيبوا وي وي وي, وي. كتخسر المقادير وتقام عليها كيكة بالثمن، يعني الفيديو لا الى رخيص رخيص راه تيتقام ب 50 درهم هي القليلة، ومع ذلك تتلقى المشاهدة والو ميت. هادشي غير الا دارت شي وصفه سهلة، يعني غير الا قلت لكم البنات الطبخ، يعني الا دارت غير شي وصفه سهلة راه كتخسر عليها 50 درهم، ما بالك الا دارت دوك الاطباق الكبيرة والبساط وراه داك الشيء البنات راه النيت كيتقام بغسيل الفندق، وفي الاخر ما كتكونش المشاهدة، والله الا حشومه وعيب. وكاين داك الشيء على المشاهد اللي كيشوف، ما خصوش يشوف دوك التافهين اللي تيبقاو يتعاطاو ويبقاو يخسروا الهضرة، وتتلقى عندهم مشاهده بالالاف، بمئات الالاف شي مرات، ماشي حتى بالالاف. والله يهدي ما خلق، كل واحد الله يسهل عليه. هادشي غير كنقولوا تيبقى فينا الحال حنا صحاب القنوات اللي كنخدموا الصنعة وما كايناش المشاهدة وما كاينش التفاعل، والقناة كتبقى عندك عام عامين مازال ما تفعلات، زعما داكشي وكتشوف واحد تافه جا البارح اليوم تفعلات القناة كتضرب الالاف د المشاهدات، والله داكشي تيبقى فيك والله العظيم. ولكن الرزق هو الله، ماشي دابا هادشي كنسعاو ولا، بالعكس حنا ما تنطلبوا حتى شي حاجة، تنطلبوا غير الناس يتابوناو ويتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، لا غير هنا وحبس ورجع للسطر صافي. اما الرزق هو الله، اليوتيوب ماشي صافي وقفنا عليه باش نعيشوا به، الحمد لله عايشين معززين اللهم لك الحمد مستورين، غير كاين الانسان تيديرو يعاون به راسو، ماشي عيب، ماشي عيب الا خدمتي شي محتوى زوين وربحتي عليه، ماشي عيب. الله يسهل على الجميع. ايوا المهم غير بارطاجيو لنا القناة و les likes وتعاليقكم الزوينة، دوبلوا التعاليق البنات، ديروا ال like اللي دخلت تفرج في الفيديو، دير اختي ال like، ال like تيخلي الفيديو ينتشر والناس يعرفوا القناة كتوزع. صافي راه بديت الصورة، شنو فين وصلتي؟ احنا قرابين، ها قربتي تكملي؟ قربتي نكمل باش نوري البنات الطريقة، نوريهم كيتفينا فينا la finition الاخرى ديال الموديل، ولا ما غاديش يبان ال finition تتحدد، لا ماشي تتحدد، طلع هو الاخر. حتى يدود هاد المتكيه ديال ها هي هذيك ضروري باش يبان القب مزيان. وما دابا مكمش بحال الا مزاقل بحال. لا لا ما مزاقل ما والو، ديما البياسه تيكون عندها les touches ديالها الاخرين. ديك اللمسة الاخيرة اللي كتخلي البياسه فين وصلتي دابا؟ فيها هي الغرزه الاخرى، غرزه حشو، غرزه ديال الموديل الاسباني الطريقة. المهم قطعنا التصوير شوية البنات حتى قربت، حيت ورينا دابا الطريقة كيفاش كيشد الموديل في القب. دابا غير ديك la finition الاخرى فاش كنضربوا الدورة للقب كيفاش غادي يتجمع. هو البنات كيولي بحال هكا. هضري شوية بالغوات باش يسمعوك الناس، انت كتهضري بينك وبين راسك. لا لا غير بغيت نقدم على القب باش نهضر، غادي نهضر. وهذا البنات غادي تدور المتكيه هنا. خلاص ملي ندور المتكيه غادي نوري لكم الشكل النهائي. غادي تدور من هنا وتدور من هنا وتدور من هنا كاع في الجنب ديال القب حتى لهنا حتى لهنا، وتحط هاد. ما غاديش نحط هاد الفيديو حتى ديري ديك المتكيه، غير شرحي للناس دابا شنو درتي. صافي ثالث موديل الاسباني دابا وصل للنهاية. وصل للنهاية وغادي تحط هاد الوريضه هادي. غتحطيها دابا ولا تديري المتكيه؟ تندير المتكيه غادي نحطها. غنوريكم الشكل النهائي. ها الورده خدمتها صافي. دابا حنا غادي نحبسوا الفيديو حتى ديري المتكيه. تحط ودود المتكيه غادي يبان لكم ال finition كي داير. هما دابا ما حنا غادي نكملوا معكم الفيديو البنات، بقاو معنا.